شو بعرفني قال شو اللي انت كنت زي ما فكون حمار بتستاهل. ما علينا، هو المثل مو لك يعني، لانه اللي انت نقيتيه مثل البشكير من ايد لايد، مثل باب المول، كل مين مرقت من جنبه هيك بيفتح لك. ايه. انا زعلانة على حالي على الثلاث اربع سنين اللي قضيتهم سوا. ايه يعني ايه لانك حماره، قصدي ايه لانه انه يعني الواحد. وكالعادة ما رح تخلصوا معي أنا توتة تماما. هلا أنا اليوم رح أنزل على أساس مقابلات تماما، بس رح آخذها بطريقة ثانية. كونوا معنا. تفضل أغياد. مرحبا. هلا. كيفك؟ تمام. أنا اليوم أنا توتة تماما، عم بعمل مقابلات، بتحبي تشاركي معنا؟ عم تصوير يعني وين؟ إيه okay مقابلات. التلفزيون ولا؟ إيه تفضلي أول شي معي بس شوي هيك على الفيس. okay بتحبي تشاركي معنا؟ ايه ما مشكلة. okay. مقابلات شو هي؟ هلا رح أحكي لك. أخذتيها كاميرا؟ بس وقفي هيك please زكاتك. تمام. المقابلة عن شيء مؤثر صاير بحياتك، عندك شيء مؤثر؟ يعني تجربة صايرة بحياتي أنا. ايه okay. حزينة. حزينة تماما. اعطينا ال reaction الحزين ويلا تفضلي. هلا أنا تمام طالبة جامعة. حلو، عم تدرسي؟ ايه. والله مو مبين عليكي، يلا مو ما علينا، كملي. ايه فكان في شاب يعني حاكي مع أهلي وأساس إنه خطبة وما خطبة وكذا. يا مقوصة، لساتك ما فقست من البيضة بدك تنخطبي وتتجوزي وما بعرف شو، يلا ما علينا، المهم خدوا لنكمل نشوف. ايه ف كان عندي رفيقة يعني بالجامعة يعني. ايه. تمام، بس هي يعني فرعة غير فرع. شو بها؟ فرعة بتدرسه غير الفرع تبعي. تماما حلو. تمام، فنحن صحبة عمر أنا وياها يعني ربينا سوا. هلا يا بدك تحكي لنا قصة حياتك أنت وياها، الكاميرات شغالين ورولي عم تروح على الفاضي، ما علينا خدوها، تفضلي. أنت ما قلتي لي مقابلة. ايه صحيح مقابلة، كملي. ايه شو عملت هي رفيقتك؟ إنه هي حدا كثير ملعب كذاب. ايه وليش رافقتيها يعني؟ على كلمة على شكله شكله، يعني أنت لو مانك على فكرة ما كنت لا ما كنت رافقتيها. ايه مو ما علينا كمان، بنرجع. هلا الواحد انت فيك تكشفيه من اول نظره. شو بعرفني قال شو اللي انت كنت زي ما فكون حمار بتستاهل. ما علينا، هو المثل مو لك يعني انه مو لك المثل، بس انه هو هيك مثل عابر. ايوه. ايه شو عملت رفيقتك؟ ما بعرف، ماني عارفه كمل القصة بقى. okay رح اعطيك ال reaction الحزين. انا كثير زعلانة، انا كثير زعلانة. كملي هيا. انت عم تمسخري علي؟ لا عم يلا كملي، شو عملت هلا رفيقتك؟ لا ما عاد تكمل المقابلة اذا بتكون هيك. لا خلص عن جد عن جد هلا عن جد يلا كملي. طيب ففيك تقولي يعني مثل هذا الشاب يعني هي اخذته مني راح خطبها. ايه حبيبتي، لانه اللي انت نقيتيه مثل البشكير من ايد لايد، مثل باب المول، كل مين مرقت من جنبه هيك بيفتح لك. ايه صحيح، هو لو انه عن جد بحبك ما كان رح دغري لسه ما غمزت له ورمشت له. هي حلوة؟ ايه حبيبتي، شعرها اشقر ولا احمر ولا اصفر؟ والله حزرتي شقرة. شقرة okay، انت بتعملي له اشقر؟ لا هو ليش بتعملي له احمر؟ لا. بتعملي له اصفر؟ اجباري بده يتركك حبيبتي، اجباري. الشاب بحب الاشقر الاخضر، ما شفتي هلا عانس لانه شعري اسود، لو انه شعري اشقر كنت دغري حبيبتي رفقت. ما علينا كملي. حبيبتي انت جاي تستفزيني. لا انا يعني انت جاي وقفتيني بالشارع لتضايقيني مثلا؟ لا حبيبتي بدي انه انا قلتي لي قلتي لي انت مقابله وما بعرف شو، يعني ما لا توقعت. خلص عن جد. المهم شلون نهيت العلاقة معاهم هدول الاثنين؟ خلص اثنين قلعتهم انا. الله يهني سعيد بسعيد. وهلا ليه زعلانة؟ انا زعلانة على حالي على الثلاث اربع سنين اللي قضيتهم سوا. يعني ايه لانك حماره، قصدي لانه انه يعني الواحد انه الواحد يعني انه انه شو يعني زي مين حماره يعني؟ ها؟ مين عم تقولي حماره؟ انا انه انا على فكرة تضربوا انتم مقابلاتكم واللي بده يوقف معكم، انتم موقفين العالم لتهينوهم بس. انا عم بسمع قصتك الحزينة، بس اسمعي رح اقول لك شغله. ما بدي اسمع لكم رح اقول يا عمري يا قلبي يا حبيبتي، انت هنتيني ويعني ما بعرف شو بدي احكي انا خلص. طب شو اسمه حبيبي؟ اسمه شو اللي كان اسمه؟ شو بدك فيه؟ طولي بالك. طب روح، طب بس خلص خلص انا بدي روح. بس اسمعيني انا اسفه. شو بدك؟ تفضلي. بس انا اسفه. كاميرا والله وقفتوا شي ال roll. اول شغله انا اسفه تماما، انا كثير بعتذر واسفه اني شو اسفه يعني؟ انت قاعدة عم تهينيني. اول شغله انا عم بعمل مقابلات، ايه بس مو مقابلات يعني جدية، مقابلات من باب مقالب تماما. انا توتة منصة هيك بيروت، انا بعمل مقالب مع الناس تماما، فانا عامله اليوم مقابلات، مو هي مقابلات، مقابلات من النوع الثاني تبع المقالب. انا حابة انزل الحلقة على الفيس، عندك مشكلة؟ لا ما في ابدا، ولا واحد ولا اثنين. بدنا نقول bye للكاميرا. وين؟ هيك bye.